وحده وما طلعت. انا اريد 15 نقطة ما ضافوا لي اياها بالتعيينات، اعطوني 10 مال الحالة الزوجية وعندي 15 نقطة ما ضافوا لي اياها بالتعيينات. فاجى راعي الجولة يقول النتائج مال التعيينات نزيهة. انا شوف نزاهة وين؟ انا عندي كتاب تأييد مال تبرع مال الارض، انا عندي كتاب تأييد مال تبرع بارض، هذا موجود عندي، وعندي مقدم اعتراضين. هذا مال الكتاب مال التأييد مال التبرع بالارض، ومقدم اعتراضين، اعتراض بالاول بداية واعتراض اول البارحة. اليوم خميس، اعتراض الاربعاء. اليوم الخميس معترض الاربعاء البارحة، معترض اني، اعتراض على التعيين مالتي، اسمي ما طالع، اعتراض رحت اروح لجنة التعيينات اقول له اريد اعتراض السابق وين؟ يقول لي والله لجنة التعيينات شمروهن تلفوهن. انا مقدم اعتراض وعندي وصل عليك، شنو تتلفني هي بكيفك؟ انا ما تتلفني، هذا عندي وصل، عندي هذا وصل، هذا مال البيانات، اعتراض على البيانات، هذا معترض، وهذا عنده اعتراض ثاني مال التعيينات من طلعت نتائج مال التعيينات. فانا اريد اناشد، يقول راح تجون التعيينات نزيهة، انا اقول لك مو نزيهة.